السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم شيرين سعيد. أهلا وسهلا بيكم وأهلا بكل مشاهديني وأهلا بالناس الطيبة الجميلة اللي أنا بحبهم جدا جدا وبيوحشوني جدا جدا. النهاردة جاية بفيديو مفيد جدا كلنا محتاجينه. مفيش بيت ما بيخلاش من البرد والكحة والسعال، وكمان عندنا جهاز المناعة بيتقبل أي حاجة. بيضطر طبعا إن احنا بيجيلنا كتير نزلات برد بالذات في الجو الصعب اللي احنا فيه دوت. يا ريت يا جماعة فضلا وليس أمرا احنا نشير الفيديو دوت لأي حد محتاج، عنده كحة، عنده برد، عنده جهاز المناعة عنده ضعيف، كثواب مش اكتر من كده. انا بقول الكلمة دي ليه؟ كثواب. الناس كتير قوي تعبانة، والناس كتير قوي عندها نزلات برد، وناس كتير جدا عندها كحة. مفيش حد، مفيش بيت، مفيش جار، مفيش قريب الا ما لازم يكون عنده حاجة زي كده. عل وعسى ربنا سبحانه وتعالى يجعلنا سبب، يعني بنقدم مشروب زي كده يكون شفاء ليه. طولت عليكم، يلا نخش الفيديو. بس يا ريت نحط اللايك ونشترك كمان في القناة وتكتبوا لي تعليق حلو بيفرحني جدا. ويلا بقى بينا على بركة الله ونصلي على رسول الله ونعرف ايه هي الطريقة. هنبدأ بالمكون الأول وهو الجنزبيل. الجنزبيل دوت فريش، جنزبيل جميل جدا، وكمان بيعمل على يعني بيقتل أي ميكروب في الحلق لو في التهابات في الحنجرة، وكمان بيقوي جهاز المناعة وجميل جدا. أنا كنت استعملته كان نتيجته فعالة جدا، بالذات الأحبال الصوتية لو عندي ضعيفة، ما شاء الله عليها. بيخلي الأحبال الصوتية لو في أي صوتي متحاش أو أي حاجة بيعمل على تسليك الأحبال الصوتية، وكمان بينقي الصدر وبيقوي كمان جهاز المناعة. يعني جميل جدا. الجنزبيل الفريش يكون أحسن طبعا، جنزبيل فريش عشان مفعوله وريحته جميلة جدا. أخدت حتة طبعا قشرتها وبشرتها كده، انا هاخد منها معلقه واحده بس. والمكون التاني الجميل جدا وهو الكركم. احنا عارفين الكركم لا يعلى عليه، بره بيعملوه كباكيتات يشربوها يوميا. احنا هنا بنستعمله يعني باكيتات ديت الشاي، لكن هنا بيستعملوا الباكيتات الكركم على مدى فايدته قد ايه. بيقوي القلب، بيقوي جهاز المناعه، بشعور بالراحه، وبجميل جدا جدا. وحطيت كمان ورقتين او 3 ورقات من ورق اللورة. احنا عندنا بيساعد على السعال لو في سعال، في كحة، في برد، نزلات برد. وحطيت معلقة من القرفة و3 عيدان من القرنفل اللي هو طبعا اللي هو المسمار، وحطيت عليهم كوبايتين من المية. حلو كده، تمام تمام. وهنسيبهم على النار لمدة 5 دقايق يغلوا. يبقى احنا حطينا ايه؟ جنزبيل فريش، حطينا معلقة من الكركم، حطينا معلقة من قرفة، حطينا مع 3 دبابيق اللي هم المسمار من القرنفل، وحطيت 3 اوراق من اللورة، وكمان حطيت طبعا غليتهم كويس. وكده بقى اخدتهم 5 دقايق وصفيتهم وعصرت ليمونه. الليمون بيعمل على فيتامين سي لاي برد بنشوفه، اي برد بيخش الجسم. طبعا احنا عارفين الليمون لا يعلى عليه. وحليته بعد كده بمعلقه عسل. ما نحط السكر يا جماعه، السكر بيفقد من قيمه اي حاجه بنحطها سخنه. مشروب جامد جدا، جميل جدا، داخل فيه مكونات رائعة. الجنزبيل، الكركم، القرنفل، المسمار طبعا. يعني مشروب رائع جدا. المكون التاني والمشروب التاني فهو النعناع. النعناع بيعمل على الراحة النفسية وضد السعال لو في كحة أو في أي حاجة. النعناع جميل جدا وبيهدي المعدة، وكمان بيهدي الأعصاب كده، تحس إن أعصابي هادية كده. يقولك اشرب نعناع، يعني النعناع جميل جدا وكمان لو في أي مغص بيقوي جهاز المناعة. رائع جدا. خدت منه معلقتين ونزلت عليه بكوبايتين من المية اهوت، وهسيبه برضو على النار يغلي لمدة 5 دقايق. وبعد كده هصفيها طبعا، ادي هو شكله اهوت. وهبدأ طبعا بالمصفى هصفيه. كوباية كانت جميلة، وعايزة اقول لكم انه طعمه حلو جدا. النعناع رائع. الكوباية الاولانية داخل فيها كذا مكون، مشروب طعمه حلو جدا. وبعد ما صفيته هنزل بعصرة ليمونة. احنا عارفين الليمون فيتامين سي بيقوي جهاز المناعة
بيمنع نزلات البرد. يعني كوباية مكونة بس مكونين بس برضو جميلة جدا. عملنا مشروبين جمال جدا، مشروبين احلى من بعض. وكنت عملت مشروبات قبل كده، هنزل لكم برضو الرابط، وممكن يفيدكم باي حاجة يعني نزود من قيمة الحاجات اللي عندنا عشان نمنع اي ميكروب اي فيروس ممكن يخش عندنا. يا رب يشفي كل مريض، يا رب يكون افدتكم. اشوفكم في رعاية الله. يا ريت ما تنسونيش باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.